बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआए गनी। जो शख्स भी इस मुक़द्दस दुआ को रोज़ाना सुबह शाम अपने घर में पढ़े और सुने, कभी भी मोहताज नहीं होगा। अल्लाह ताला उसको इस कदर रिज़्क़ अता फरमाएगा कि उसकी आने वाली नस्लों तक भी रिज़्क़ की तंगी नहीं आएगी। इस दुआ के सदके अल्लाह ताला हर किस्म की माली मुश्किलात से निजात अता फरमाता है, रिज़्क़ में बेहिसाब इजाफा फरमाता है और कारोबार में भी तरक्की अता फरमाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या सामिअल अस्वात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या मुनजिहत क़लिबात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या मुनज़िलल बरकात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या राहिमल अबरात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या मुक़ीलल असरात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या राफ़िअद दरजात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या मुअतियस सुअलात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या क़ादियल हाजात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या काशिफल कुरबात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर या मुजीबद दअवात या मुग़नियल बाइसिल फ़क़ीर रब्बि ग़फ़िर वरहम व अन्त ख़ैरुर राहिमीन। रब्बि ग़फ़िर वरहम व अन्त ख़ैरुर राहिमीन। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या हय्यु या क़य्यूम। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या जब्बार या मुतकब्बिर। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या मुफीद या मुदब्बिर। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या मुईद या मुबीद। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या हन्नान या मन्नान। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या बईद या क़रीब। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या हादी या बादी। ये गलती होगी है, इसको ठीक करना है। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या वकील या कफील। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या हादी या बादी। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या मनीअ या समीअ। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या हकीम या क़दीम। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम या कुद्दूस या सलाम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील।
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت اللهم صل على محمد وآل محمد رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم، وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم، وأنت خير الراحمين. يا سامع الأصوات، يا مغني البائس الفقير، يا منجح الطلبات، يا مغني البائس الفقير، يا منزل البركات، يا مغني البائس الفقير، يا راحم العبرات، يا مغني البائس الفقير، يا مقيل العثرات، يا مغني البائس الفقير،
يا رافع الدرجات يا مغني البائس الفقير يا مؤتي السؤلات يا مغني البائس الفقير يا قاضي الحاجات يا مغني البائس الفقير يا كاشف الكربات يا مغني البائس الفقير يا مجيب الدعوات يا مغني البائس الفقير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان القائم الدائم يا حي يا قيوم سبحان القائم الدائم يا جبار يا متكبر سبحان القائم الدائم يا مفيد يا مدبر سبحان القائم الدائم يا معيد يا مبيد سبحان القائم الدائم يا حنان يا منان سبحان القائم الدائم يا بعيد يا قريب سبحان القائم الدائم يا هادي يا بادي ये गलती होगी है, इसको ठीक करना है। سبحان القائم الدائم يا وكيل يا كفيل سبحان القائم الدائم يا هادي يا بادي سبحان القائم الدائم يا منيع يا سميع سبحان القائم الدائم يا حكيم يا قديم سبحان القائم الدائم يا قدوس يا سلام حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت اللهم صل على محمد وآل محمد رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم
بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم، وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم، وأنت خير الراحمين. آمنت بالله، صدق الله العظيم.